حبيباتي، ان شاء الله فيديوهاتي نلقاكم دائما بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. اليوم راح ندير معكم وصفه خفيفة ظريفة نوجدوها لقهوه العصر، توجد vite fait. حندير معكم هاد les mini cakes هذا تاع هاد ال moule اللي يجي هكذا. انا هنايا راني دهنتهم ب la margarine و saupoudrيتهم ب la farine، الطحين الابيض. عندي زوج حبيبات تاع بيض وعندي la vanille وعندي قشور البرتقال، وبلا ما ننساو قريصه تاع ملح. هاي قريصه تاع ملح ضرورية في الوصفة باش تعدل لنا ال goût. هكذا نخلطهم. واش نضيف لهم؟ نضيف لهم كاس سكر حبيبات، كاس من السكر العادي هكذا. بسم الله، نخلطوهم جيدا. نفس الكاس كيلو به جميع المقادير، انا كيلت بالكاس تاع 220 ملي هكذا. نضربوا حبوباتي حتى نبيض الخليط ونرجع لكم. هاوليك حبوباتي، شوفوا نخلطوا حتى يذوب لنا كامل الخليط. هنا واش نضيف؟ نضيف كأس الا ربع من كأس العادي، كأس الا ربع من زيت المائدة او الزيت العادية عفوا. هاي لك كأس الا ربع نضيفه هكذا. بسم الله. مع كأس حليب، كأس حليب. قلت لكم جميع المقادير كيلتهم بنفس الكاس هكذا، كاس تاع حليب، ونخلط كامل المقادير مع بعض. شوفوا طريقة سهلة وبزوج حبيبات بيض توجدوا تمتم ليه ليه قهوة العصر، توجدوا لوليداتكم ولا ال goûter، pourquoi pas ال goûter تاع الصباح هكذا. نخلطهم جيدا. هكذا حتى يتجانسوا كامل المقادير. تحبوا تخلطوا بال batteur خلطوا بال batteur، انا اكتفيت بال fouet parce que ماشي وصفه vraiment معقدة باش نخلطها بال batteur. انايا هنايا عندي 2 كؤوس ونصف من الطحين الابيض او la farine، 2 كؤوس ونصف هكذا. نفرغهم كامل مع 2 كيس خميره الحلويات ما يعادل 20 غرام هكذا. انا la farine تاعي راني مغربلتها، دائما نقول لكم المواد الجافه دائما تغربلوهم، هذه قاعدة. parce que شوفوا كيفاش يولوا شغل يتمداو هكذا. نخلطوهم جيدا. انا ال four تاعي راني شعلته déjà باش يسخن لي، باش العملية تجيني vraiment ساهله. شفتوا كيما les moules راني كامل دهنتهم ب la farine بال margarine و la farine هكذا. نخلط جيدا هكذا. شوفوا حتى يدخلنا complètement طحين هكذا كما راكم تلاحظوا. انا هنا القوام راهو مليح. شوفوا ما نحتاجش نزيد. هكذا. انا هنايا عندي ملعقة اكل كبيرة تاع الخل، ملعقة اكل كبيرة تاع vinaigre تاع الخل نضيفها. بسم الله. هاي ليك ملعقة كبيرة. الخل واش هو الدور تاعو؟ يمد لنا واحد الهشاشه، واحد الخفة للكاك، يجي بزاف بزاف خفيف وهشيش. انا دائما نديرها. وتقدروا ديروا ما ديروش الخل، تقدروا ديروا مايزينا، تقدروا ديروا ملعقة او ملعقتين تاع مايزينا. ثاني تمد هشاشة اللي هي نشاء الذرة. شوفوا تمتم وجدناه vite fait vite fait. توجدوا هاد l'appareil تاع ال mini cake تمتم توجدوها. هاوليك شوفوا القوام اللي نسحقوه. عطيت لكم المقادير جد مضبوطة، وانتم ديروا هاد المقادير وان شاء الله باذن الله راكو رايحين تنجحوا في هاد الوصفة. نحي انا ال fouet نحطو de côté ونجيب غراف يكون صغير، نجيب غراف يكون صغير هكذا، ونبدا نفرغ في les moules ديالنا. بسم الله بسم الله يا ربي. هكذا ما نعمروهمش vraiment كامل، نعمروهم بالثلث parce que راهم فيهم الخميره، راه رايح يزيد يتضاعف الحجم ديالهم. هكذا ديرو كامل. انا هنا عندي 17 moule، انا مرفه نديرها، مرفه تخرج لي من داك 16 من داك 17. شوفوا بزوج حبيبات بيض برك تخرجوا 17 ولا 16 mini cake، بزاف خفاف وبنان وهشاش. تقدروا حتى تحشوهم لداخل بشوكولا بالمعجون باش حبيتو ديروا لهم. انا مرفه ندير لهم داخل les pépites de chocolat. اليوم قلت ندير لهم normal puisque التزيين حنديرو بشوكولا، وانتوما يقعد التزيين اختياري. هكذا انا نكملهم حبوباتي كامل بنفس الطريقة وندخلهم الفرن على 180 درجه. غير نشوفهم بداو يحمروا ندخل un pic ولا موس، غير نشوفهم طابوا وحماروا نخرجهم ونزينوهم مع بعض. قعدوا معايا حبوباتي. هاوليك حبوباتي راني رجعت لكم بعد ما طابوا les mini cakes. شوفوا طابوا الله يبارك، شوفوا خفاف هايلين. هامليك شوفوا جاي هامليك جاي خفاف، طابو كامل نفس اللون. انا هنا عندي الشوكولا خدمتها معاكم، نحط لكم la vidéo اللي خدمتها. نبدا نكلاسي بها هكذا، نحكم الشوكولا ونديرها هكذا كامل من الفوق. هذه يموتوا عليها الدراري. عندي شوكولا استعمل اللي راهي في الطاس تاع ال mixeur، خدمتها راني نحط لكم la vidéo كيفاش خدمتها. هكذا نديروا لها كامل بهذا الشكل هكذا، والتزيين يقعد اختياري. انا هنايا عندي مكسرات وفيهم ال goût تاع pistache، هكذا ندير لهم كامل يجي الشكل تاعهم بزاف شباب. هكذا نزيد معاكم حبيبه واحدة اخرى. ديروا واش حبيتو، حبيتو confiture، حبيتو noix de coco، كاوكاو، واش عندكم كاوكاو effilé، لوز effilé، واش عندكم ديروا هكذا. هذه ندير لها كاوكاو، عندي كاوكاو راني محمصاتو دايراتو في la boîte هكا، ندير لها شوية كما راكم تلاحظوا. حبيبه واحدة اخرى ندير معكم حبيبه واحدة اخرى، ندير لها la noix de coco اللي هي جوز الهند هكذا بهاد الطريقة. طريقه شتو سهلة، même sauce chocolat توجد vite fait تمتم. هاي ليك، وندير لها هكذا، وندير لها noix de coco. هاي ليك عندي noix de coco، ندير لها هكا من الفوق. انا نكملهم حبوباتي كامل بنفس الطريقة ونوريهم لكم في صحن تقديم. قعدوا معايا حبوباتي. هاوليك حبوباتي، شوفوا الشكل النهائي تاع ال mini cake ديالنا. شوفوا خرج روعه، شوفوا خرج بزاف بزاف، يجي بنين وخفيف وهشيش. شوفوا نقسم لكم حبيبه، شوفوا القوام ديالها، بسم الله. شوفوا القوام ديالها، شوفوا تجي، شوفوا تجي اسفنجيه ويجي بزاف هشيش، وفي البنه تاني بزاف بنين. شفتوا بزوج حبيبات بيض درنا 17 حبه mini cake. نتمنى الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم. استنوني في nouvelle vidéo. مع السلامة حبوباتي، دمتم في رعاية الله وحفظه. مع الف سلامه. قبل ما ننسى حبوباتي، نتمنى منكم الدعم ديالكم، تبارطاجيو la vidéo ال maximum مع الاهل تاعكم، الاصدقاء تاعكم.